الآن طريقة تغليف الحقيبة من الداخل. إذن بعد الانتهاء من الحقيبة، ثم قمت بجمعها بالإبرة والخيط، ثم هذا هو الشكل النهائي. ثم الآن ما نحتاجه وهو هذا الزر، ثم الحديدة أو ماسكة الحقيبة، كذلك سحاب وثوب قمت بخياطته. ثم عندي غلاف للدفتر سأقوم بوضعه في الداخل للحفاظ على حجم الحقيبة. إذن فلنبدأ على بركة الله.